نعرفكم على اسمي ياسمين، عمري 20 سنة، blonde وقصيرة شوية دبدوبة وشعري قصير ومانيش متحجبة. jamais دخلت في علاقة ولا تعلقت بإنسان، déjà كنت ضد العلاقات المحرمة. المهم تبدا حكايتي كي ربحت الباك وطلعت للجامعة، ماهيش في الولاية تاعي. تعرفت على صحابات جدد وكاين بزاف صوالح عجبوني. bon كملت الشهر الاول من القراية لل chambre وعكس ما نخرجش كاع، حتى واحد النهار كنت راجعه انا وصاحبتي من القراية وفات علينا واحد beau gosse يهبل. انايا ما عجبنيش mais صاحبتي داليها عقلها، انايا ما ديتهاش فيه، اي فوتنا فيه وخليناه. وفي هذيك الليلة عادي ما خممت فيه كاع. وواحد النهار الاخر صباح شفناه عند الباب الاقامة تقول يستنى فينا وهو يتبع فيا. دخلنا قرينا وكملنا خرجنا تاني صبناه يستنى فينا. انا هنا وليت نخاف على روحي، قلت بالك باغي يخطفني ولا هو مازال ما دنا لينا ولا demanda اي حاجة ولا والو. كل يوم هكاك صباح وعشية وين ما نخرجو نلقاوه، حتى والفته وليت لو كان ما نشوفهش نهبل. وكانوا صحاباتي يقولوا لي راكي تحبيه، mais انا قلت لهم لا لا، كنت نخبي في مشاعري وحتى نكذب على روحي باللي ما نحبهش. ما كنتش على بالي هذا حب راح يدمر لي حياتي. فاتوا الايام والسيد غاب ضربه واحدة، خفت كاش ما صراله ولا كاش صراله ولا كاش صراله حاجة. déjà كرهت كاع القراية وليت نروح بالسيف عليا بعد ما كنت متحمسة غير وقتها نروح وصاي مليت. وكنت مرات ما نروحش. حتى واحد النهار كانت المطر تصب وكان شوية البرد وانا نمشي وحدي تحت المطر ونبكي عليه، قلت باينة هاد الانسان ما راش يرجع. كنت باغية نقطع الطريق وما شفتش حتى لقيت l'auto فايته، كان خاص شوية وتدهمني. klaxonna عليا، طلعت راسي صبته هو، ايه والله غير هو. ايا فرحت كي لقيته هو، كان قريب يضربني الطوموبيل تاعه. هبط لي وانا نتبع فيه بعينيا وقال لي اختي ياك لاباس ما قصتكش ولا كاش ما صرالك. بعد مدة حتى قعد يلوح في يده، قلت له ça va ça va راني مليحة الحمد لله. قال لي نوصلك، قلت له لا لا ما كان له. ايا قال لي كيما تحبي المهم راكي مليحة وكانش ما خصك ولا اني هنا. هو راح وانا دخلت للاقامة ونندب على زهري كيفاه هذا وما عرفنيش ولا كان يحكي معايا بالبارد. بكيت حتى شبعت وركت. الصباح نضت وتقبلت قدري، على بالي باللي كنت نحلم به برك، وهو وين وانا وين، باينة فيه برزقه غير طوموبيل تاعه ترد لك الخبر. فطرت وخرجت رايحة la fac وقاعد يشوف الناس بلاك نشوفه. ومن بعد هاك صدفة شفته كان واقف مع واحد، غير شافني راح هذاك السيد، راح لهذاك السيد ونعرفكم باسمه، اسم السيد اللي كان واقف معاه واسمه منير. جا منير direct ليا قال لي واش راكي ça va، قلت له لاباس الحمد لله. وانت؟ قال لي حب منك حاجة برك ما تفهمنيش غلط. قلت له تفضل. قال لي معليش تعطيني ال numéro تاعك ولا الفيسبوك اني محتاجك. قلت له ايه، عطيته ال numéro تاعي وانا طايره بالفرحه مانيش مأمنه. والاخر اللي كنت نتمناه تتحقق و commanda ال numéro تاعي. رحت نقرا بالسيف باه كملوا هاد ال cours. رجعت لل chambre وانا نستنى غير وقتها يعيط لي. تعشيت وكملت وانا غير نستنى حتى فقدت الامل وطفيت الضوء حابة نرقد. سمعت تليفوني sonner، شفت الرقم ما نعرفوش، عرفته بلي هو. répondit، قال لي الو الو، قال لي واش راكي ça va، désolé هذا وين تهنيت كنت لاهي شوية شغل. قلت له ما عليه فهم محتاجني. قال لي شوفي والله من اول نهار شفتك عشقتك فيه وشفتني كنت ديما نجيك باه نشوفك، وفي الاونة الاخيرة صاروا لي مشاكل ومنا بصح jamais نسيتك ولا راني ناوي الحلال. قلت له même انا تعجبني، وقعدنا نحكي حتى ل4 تاع الصباح وكوبينا. ركضنا الصباح ايام ما رحتش نقرا parce que ما ركضتش بكري، ولينا كل يوم نهضروا نتمعشكو خلاص وليت نموت عليه. وكان كل يوم يجينا يخرجني ما يخلي حتى حاجة في خاطري، كل شي يشريها لي. ايوا انا كنت نشوف في تليفونه عادي نقلبه، و même هو كان يقلب تليفوني normal. فات عامي الاول نتاع الجامعة ورجعت للدار وانا كارهه. Parce que ما نوليش نشوفه ونتوحشه. كنت نحكي ديما معاه mais ماشي كيما في الاقامه. فات شهر تبدل بزاف، كنا نهضروا غير نسقسو على بعض و c'est bon. قلت باينه كره مني ولا كاش ما صراله. كل ما نسقسيه يقول لي لا، مشاكل الخدمه، نهار كامل هو يسبب لي بظروف تاع الخدمه. ايام بعد كرهت puisque تبدل بزاف. وفات congé تاع الصيف، رجعت للاقامه. شحال فرحت، قلت باينه بلي نشوفه ونرجعو كيما كنا من قبل. خملت كشي وسيقت ال chambre انا وصاحبتي وعيطت له، لقيته en attente. قلت بالك يحكي مع صاحبه ولا ايا. قعدت شويه، عاود لي، قلت له اني في la cité. جات عادي، قعدت في نفس العقليه. فاتوا الايام وانا نكره، ما عيط لي ما يجي ما والو، وانا هبلت، توحشتو grave. حتى واحد النهار جات طفله تسقسي عليا، دخلتها لل chambre، قلت لها شكون انتي؟ تباني طايره، معري اكثر من مغطي. قالت لي سمعي، انتي يا ياسمين؟ قلت لها ايه، شكون انتي؟ قالت لي انا خطيبة منير وعلى بالي بلي راكي معاه، ايا حنونتي اجبدي بعيد خير ما ندير لك حاجه ما تعجبكش. انا هنا تسمرت في بلاصتي، قلت لها اخرجي عليا راكي تكذبي. قالت لي ما راكيش مأمنة، وراتني تليفونها متصورة هي وياه. قالت لي هذا شكون؟ وزدت عيطت له ودارت deux baffes وقالت له حنوني وين راك؟ قال لها اني نخدم عمري ومن بعد نعيط لك. قالت لي خلاص امنتي، ايا جبدي عليه. هي خرجت وانا بكيت الدم، بكيت بكيت بكيت، تقول كانش واحد ماتلي. حتى الشيرات جاراتي قعدوا يطبطبوا، حسبوا كاش ما بيا. هبلت في هذيك اللحظه. C'est vrai ما كانش نحبو، كنت مجنونه فيه. جات صاحبتي قعدت تسكت فيا، وانا هذاك وين زدت حتى فقدت الوعي. كي نضت لقيت روحي في سبيطار ودايرين لي سيرام وحدايا صاحبتي. فتحت عينيا وتفكرت واش صرا. قلت لريم صاحبتي، ريم ريم. ناضت قالت لي نوضتي ياسمين، الحمد لله على سلامتك. قلت لها منير خاطب، كان يحبها، انا jamais حبني، كان يحشي لي يفوت بيا الوقت، كل هاد المرة هو يكذب عليا. قالت لي سكتي خلاص، خيره في غيره. قلت لها علاش انا بالضبط واش درت له حتى يدير لي هاك؟ كاش ما ردت، كاش ما درت حاجه ولا والو؟ ما درت له، خرجت معاه sérieux فحله. قالت لي ولا حكيت مع واحد اخر من غيره؟ هي تبكي وانا نبكي وانا كتر منها. قلت لها باغيه نروح خلاص. قالت لي صبري يكمل سيروم. كمل سيروم ورحنا la cité. دخلت تكيت شويه حتى نلقاه يعيط لي. رديت عليه بالسيف، قلت له الو. قال لي وين راكي يا خا؟ لاباس، وانت؟ قال لي الحمد لله. قال لي سمعي، عندي هضره معاك. قلت له ايه تفضل. قال لي لا لا، ماشي هنا، نتلاقاو غدوه. قلت له OK ان شاء الله. وعرفتو بلي حب يقول لي اني خطبت. صباح نضت وضيت وصليت ولبست وخرجت عنده. ركبت الطوموبيل تاعه وقلع، حبس في jardin، قعدنا نحكو هاك وتاني من فوق قلبي نحكي. قال لي سمعي ياسمين، اني باغي نقولك حاجه وعلى بالي تزعفي مني. قلت له ايه. قال لي في حق يما دبرت لي طفله وخطبتها بالسيف عليا وحتى ما دارتش على رايي. قلت له مانيش حاب نسمع حكاية هادو. ايا قال لي هي سيفت عليا. ضحكت خاطرش على بالي بلي يكذب ويحصل في يماه. قلت له ايه وما عليه، الله يسخر الله يسخر ان شاء الله. قال لي بصح والله تقعد عام ونطلقها ونجي نخطبك. قلت له لا لا يا ولد الناس، شد في مرتك. اسكت وقال لي العرس منا على 15 يوم. كي قالها قلبي تزير. قال لي الا راكي حابه تحضري ارواحي، مرحبا بك عندنا. خلاص كلش ضاقت بيا من كل جهة. كنت شدته طرطقت في وجهه، ضربته، ما خليت فيه والو. قلت له خداع، انا اللي خرجت معك مرة ونص، انا اللي حبيتك من قلبي، وفي التالي دير لي هاك، يا رخيص يا عارة الرجال يا اللي ما تسواش. هو ما قال والو، قاعد يسمع برك. قلت له علاه؟ والله حبيتك من قلبي، وعلاه وعلاه ما خرجت ليش راجل؟ قال لي سمحي لي وراح وخلاني. طحت في الارض نبكي على زهري. رجعت la cité جسد بلا روح. دخلت لل chambre تاعي. قلت لريم صاحبتي روحي حابة نبقى وحدي. راحت فوت هذوك الايام وانا نبكي الدم، ما ناكل ما نشرب ما نخرج ما نقرا، قاعدة ونتفكر في les souvenirs تاعنا و les photos تاعنا. كنت كل يوم نحسب وقتاه تفوت هادو 15 يوم بالجمر، وكنت نحلم به متزوجة انا وياه نهار 15 يوم في الشهر. سمعت حس تاع l'auto وبارود والغنا، وحنا هنا في la cité مقابلتنا la salle تاع عراس. طليت من طاقة وقلبي مقبوض، شفت من بعيد قلت باينة مش هو، قلت باينة مش هو راح يزيد يحرق لي قلبي ويدير عرسه هنا. بلعت الطاقة وقعدت في ظلمة وشادة ودنيا من الحس تاع العرس، حتى سمعت تليفون message دخلني. دخلت شفت شكون هو بعت لي message، قريته قال لي سمحيلي سمحيلي الظروف جبرتني ندير عرسي مقابل الإقامة اللي راكي فيها. هو قال هاك وانا خلاص دم نشوف فيا. ايا ونوض نطل من الطاقة ونشحك حتى درني راسي وطلعت لي la tension، واللي زدت كملت عليا كي طلقوا الاغنية enfin ديتشات منيت. هنا وليت نفبري حاجة اللي قدامي نضربها، حتى خرجت حتى جرحت يدي وقعد الدم ينزف وانا مانيش حاسه به، قد ما حاسه بقلبي يتقطع. طليت من الطاقة شفته مخرج مرته هاز ليها la robe blanche. تبكمت قعدت نشوف وقعدت في بلاصتي ونشوف ونشوف. فاتوا عليا الايام وانا تحت الصدمة والاكتئاب الحاد لدرجة ما نهضر حتى مع واحد. دخلت عليا ريم صاحبتي قعدت تبكي، قالت لي واش صرالك هاك من نيتك، انتي هي ياسمين اللي عرفتها من قبل، انتي هي اللي قوية يصرالك هاك. نوضي. نوضتني داتني لطبيبه نفسانيه. من اول جلسه ما استجبت ليها، وبعد جلسات عديدة والحمد لله التزمت بصلاتي ودرت الحجاب الشرعي ووليت نروح نصلي ونحفظ في القرآن، وليت تحسنت الحمد لله بفضل ربي سبحانه. بصح jamais ننساه، وكل يوم ندعي عليه ربي ونقول حسبي الله ونعم الوكيل فيه. وفي الاخير ننصحكم يا بنات ما تعلقوش باي انسان مهما يكون، ما تحبوش لدرجة الجنون ويركب لك المرض. انا دوك راني مريضه ولا راسي يضرني، نسمع اي حاجة اغاني ولا زغاريد يضرني يقتلني. ما ديروش لروحكم كيما انا، وخلوا كل شي في الحلال. دمتم في امان الله.